إخواني الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في حلقة جديدة على قناة الطيور. موضوع اليوم كما قرأتم من العنوان: ما يجب أن تعرفه قبل شراء طيور الباجي. نصائح مهمة يجب أن تعرفها قبل أن تشتري طيور الباجي، سواء من السوق أو من محلات بيع الطيور، خاصة بالنسبة للذين ليس لديهم خبرة في تربية الطيور، أو بالنسبة للأشخاص الذين سيشترون طيور باجي لأول مرة. فقد تشتري أخي طيور مريضة أو طيور صغيرة في السن، وبمجرد شرائها تعاني عند تربيتها، وقد تموت في أسرع وقت بسبب المرض. وهذا كله راجع إلى عدم اختيار الطيور السليمة، يعني لم تشتري طيور سليمة وطيور ذو صحة ممتازة. في هذا الفيديو سنعرفكم على كيفية اختيار واقتناء الطيور السليمة، وكيف نميز بين الطيور السليمة والجيدة والطيور المريضة. أولا، يجب أن تقف بقرب القفص لمدة 10 دقائق تقريبا، وتلاحظ وتراقب الطيور جيدا بشكل مستمر، ومحاولة معرفة الطيور النشيطة عن الطيور الخاملة والمريضة. فعند ملاحظة الطيور التي تكون نشيطة وتتحرك في القفص كثيرا، تلك تعتبر طيور جيدة. أما الطيور التي تجدها متجمعة في ركن القفص وتبقى في أسفل القفص لفترات طويلة ولا تتحرك، وخاملة ونافخة لريشها، تلك الطيور تعتبر طيور تعبانة وطيور مريضة. نتجنب شراء هذه الطيور. هذه المرحلة التي ذكرناها تكون بالوقوف بجانب القفص وبالملاحظة بالعين المجردة للطيور النشيطة والطيور الخاملة. أما المرحلة الثانية تكون بمسك الطائر، وهي المرحلة المهمة. نقوم بمسك الطائر باليد، ونختار الطائر ذو الريش المكتمل والريش النظيف. فكلما كان ريش الطائر مكتمل ونظيف، هذا يعني أن الطائر يتمتع بصحة جيدة وصحة ممتازة. ونتجنب الطيور التي يكون ريشها غير مكتمل ويكون ريشها متسخ. هذا الأمر مهم. الخطوة الموالية، نقوم بتحسس منطقة الصدر. فالطائر الجيد والسليم يكون صدره ممتلئ، والطائر المريض يكون الصدر يعاني من التسييف. إذا نتجنب الطيور التي تعاني من التسييف، ونختار الطيور التي يكون صدرها ممتلئ، أي أنها لا تعاني من أي مرض ولا تعاني من سوء التغذية. هذه الخطوة مهمة، يجب التركيز عليها. الخطوة الموالية: فحص منطقة الشرج، أي منطقة الإخراج، للتأكد من عدم وجود أي إسهال عند الطائر. يجب أن يكون الريش الذي موجود حول منطقة الشرج يكون نظيف، ويكون غير متسخ بفضلات الطائر وغير مبلل. هنا تعرف بأن الطائر لا يعاني من أي إسهال. الخطوة الموالية: فحص منطقة المنخار، والتأكد من عدم وجود أي انسدادات في فتحة الأنف أو أي إفرازات. الخطوة الموالية وتعتبر مهمة، وهي فحص منطقة المعدة، للتأكد من عدم وجود أي التهابات أو انتفاخ في منطقة الأمعاء، والتأكد من عدم وجود مرض الكبد عند الطائر، والتأكد من عدم وجود أي تشحيم لدى الطائر.
فإذ كان الطائر يعاني من التشحيم ستجد منطقة أسفل البطن منتفخة باللون الأصفر. هنا تعرف بأن الطائر يعاني من التشحيم. نتجنب هذه الطيور. أما بالنسبة لمرض الكبد فتلاحظ بجانب المعدة منطقة باللون الأزرق أو اللون الأسود. هنا تعرف بأن الطائر يعاني من مرض الكبد. أما بالنسبة لالتهاب الأمعاء وانتفاخ الأمعاء فتجد الأمعاء منتفخة باللون الأحمر. هنا تعرف بأن الطائر مريض في منطقة الأمعاء. نتجنب كل هذه الطيور. هذه النقطة مهمة يجب التركيز عليها. الخطوة الموالية فحص أرجل الطائر. يجب أن تكون أظافر الطائر غير طويلة وتكون الأرجل سليمة ولا يعاني من أي إصابة أو قطع في أحد الأصابع. يجب ملاحظة الأرجل جيدا للتأكد من سلامتها، لأن أرجل الطيور مهمة خاصة في مرحلة التزاوج. بالنسبة للأنثى عند عملية التلقيح يعني تتثبت في المجاتم بشكل جيد، والذكر أيضا يستطيع أن يلقح الأنثى بشكل صحيح لتجنب مشكلة البيض الغير الملقح. والآن ننتقل إلى مرحلة أخرى وهي ما هو أفضل عمر أو أفضل سن نشتري فيه طائر الباجي. يعني هل نشتري طائر باجي كبير أو طائر باجي صغير؟ من الأفضل دائما نتجنب شراء الطيور الكبيرة، يعني الطيور التي تكون لديها 3 سنوات أو 4 سنوات، تكون طيور تعبانة ومرهقة. نتجنبها دائما. دائما نشتري طيور تكون قريبة لسن التزاوج، يعني تكون باقي لها شهر أو شهرين على التزاوج. فطيور الباجي كما نعرف تجهز في سن 7 أشهر تقريبا، ومن الأفضل تزويجها عند بلوغها 9 أشهر. يعني عندما نريد شراء طيور باجي من الأفضل أن نشتري طيور باجي ذات 5 أو 6 أشهر. هذا هو السن الممتاز. إذن كيف نميز بين الطيور الصغيرة والطيور البالغة؟ فالكثير من يريد شراء طيور بالغة للتزاوج مباشرة. فبالنسبة لفراخ الباجي المفطومة حديثا التي تبلغ شهر أو شهرين، يكون لون الكير عند الذكر وردي، ويكون لون الكير عند الأنثى أبيض محاط باللون الأزرق الباهت. فعند قرب الطيور من بلوغ سن التزاوج يصبح لون الذكر أزرق قاتم، ويصبح لون كير الأنثى بني. هنا تعرف بأن الطيور جاهزة وبالغة للتزاوج. وكما قلت لكم أفضل سن نشتري فيها طيور الباجي 6 أشهر أو 5 أشهر، وتبقى عندنا تقريبا شهرين، ونحن من نطعمها ونحضرها للتزاوج جيدا، فتعطيك إنتاج رائع وإنتاج جيد. وكمعلومة مهمة، أي نوع من الطيور منذ فقس البيض حتى بلوغ الطائر سن التزاوج، كل هذه المرحلة إذا أكل الطائر أكل جيد وصحي ويحتوي على البروتينات والفيتامينات والمعادن، فبعد التزاوج سيعطيك نتائج ممتازة، لأن الطائر في مرحلة النمو حتى مرحلة التزاوج أكل جيد يعطيك نتائج ممتازة. لذلك دائما وجب شراء الطيور الصغيرة، ونحن من نطعمها ونجهزها للتزاوج للحصول على نتائج جيدة. نتمنى أن الفيديو والمعلومات أعجبتكم، والسلام عليكم.